هلا هلا بنات، السلام عليكم، شلونكم؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم فيديو جديد وان شاء الله هذا الفيديو راح يعجبكم. هلا ومية هلا حبايبي. نبدأ الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا كاميرتي ما اعرف ايش بيها هاي اليومين، احسها مغوشة، قاعدة امسحها بس ما اعرف، يعني الالوان قاعد تبين عندي واضحة. فهسه حبيت اراويكم اللي اشتريته. خليني ادخل بالموضوع حبايبي. رحت لساحة بيروت، ومن رحت ازدحامات بالله العظيم، الصلوات على محمد، أمة محمد الله يزيدها ان شاء الله، ما شاء الله يزيدنا ويزيدكم بخير ما شاء الله. كتل كتل صلوات على النبي، بالله ما قدرت اطلع موبايلي واصور. ناس صلوات على محمد كله اقعد. انا قلت ما فتوش شو بالشارع مالتنا ماكو احد، شو طبيت للسوق قالت لو ما حد احسن لنا. طبينا بالسوق ما قدرت والله، بصراحة ما قدرت اشيل موبايل واصور، كثر الناس صلوات على النبي. الله يحفظنا ويحفظهم ان شاء الله، امين يا رب. بنات حبايبي، هذا قميص اشتريت، هذا القميص على مود عيد ميلاد ابني باشيتو، فدا احضر، حضرته كملته هو، وقال بس شي واحد ان شاء الله اكمله، انه رقم 2. مثل ما قلت لكم اني سويت ها كملته كله وكملت الثيم مالته. الثيم مالته حيكون كلش كلش بسيط، بس هي البساطة كلش حلوة، تكون أحسن من الفخفخة والشغلات يعني المكلفة والغالية. ايش دا أقول لكم؟ بقى لي بس رقم 2، راح أسوي رقم هذا اللون أبيض حبايبي. أنا كملت الأرقام، اللي كملت الأحرف كليتها سويتها رصاصي بلون الثوب ماله، بلون القاط، وبقى لي بس الرقم. الرقم جبت له، أنا أشوفكم وين جبت له شريط، هذا الشريط جبته على مود أسويه وياكم رقم 2. زين، وهذا قلت لكم جبته قميص همينه جبته إليه، وخلنا نختار نشوف شو راح نلبس. وجبت هذا همينه الثاني، فقلت شوف شو راح البس من عندي اول احلى. طبعا هناك همينه قصيتي وهاي كلش عجبني، وعجبني هذا اللون مالته كان كلش حلو، لون فرايحي وبارد، وهذا همينه بارد، بس انا حبيت هذا اكثر طبعا. فقررت ان شاء الله قلت البس هذا ونشوف عشان نسوي المكياجات وهالترتيبات ان شاء الله. بنات هذا الواحد على 7000، قال عادي اذا تاخذين اثنين مثلا. حبايبي هنا نرجع نكمل وياكم من دقة الباب. قال عادي تقدرين تاخذين اثنين ب12، يعني فرق 2000 دينار من كل واحد. هنا انا هسه اخذت ثاني هذا اللون، ما فتوش اختارت اليوم، وانا اختاريت هذا همينه وياها اثنيناتنا طبعا. هسه بعد شنو اخذت 2 عطور، اخذت هذا على 5، هذا بعدني ما فاتحته، ما ادري انه شفته عجبني قلت خليني اخذه. شنو اسمه؟ هذا اسمه بنات، هسه افتح لكم العلبة وشوفوها. هذا اخذته، واخذت هذا همينه يارا، هم عجبني العطر مالته، شو الكل قاعد يحكي بيه، اكو splash مال جسم، واكو نذني مالات الملابس، فانا اخذت هو هذا العطر ماله يارا. يارا شفتوا شو يسموه، يارا لو يارا. هذا حبايبي خليني افتح هاي. هذا طبعا انا احب اللون الوردي، فكل شي عادي انه انا ادخله وردي ما يخالف. هذا اللي اشتريته، وعطره كلش طيب، كل ساعة كل ساعة بخ. خلينا نبخ هنا وياكم. هذا واحد، وقلت لكم هذا هسه من راح افتحه، بس ما اقدر لين ايدي وحده، يلا شو هو راح ينفتح حبايبي. بين ما افتح الباكيت خل احكي لكم عن هذا. هذا شمع، هيانه مو انا جبت رقم 2 شمع، وجبت هذا وياه. هذا شنو كان لونه؟ كان لونه احمر، واكو لون اصفر، واكو لون زيتوني يعني اخضر، وعاد انا جبت والله اللون الاحمر. فايش سويت؟ وخرت اللون هذا الاحمر كله مثل ما تشوفون، هي انا بعد هم بيه شوية بقايا وخرته، وهذا طلع اللون الاصلي مالته ابيض. فانا قلت لكم الثيم مالت ابني كله ابيض ورصاصي، وهذا سويت لون ابيض. هذا حبايب بعض همين شفت عليه عرض كلش هواي، القطعة على 5، فجبت له قطعتين يارا وهذا الثاني. وجبت هذا المعطر مال القبط، ما عجبني الصراحة، ريحته ما انصحكم بيها، مو هالقد، واحد على 4000. همينة والله ما عجبني كلش، فرجع جبت هذني مسوين عليهن عروض همينة، قلت خل اخذهن همينة عرض وهمينة انا استفاد من عندهن. طيبة ريحتهن. هذا ابو الوردة الصفراء ريحته تجنن. بنات اللي ياخذني خلي يقول له اللي هاي الاطيب رايكن، هذا ام هذا؟ انا عجبتني هذا والله، اشتريت من عنده اثنين. وجبت هاي الدنابيس، هاي العلبة على 1000 دينار، همينة هم تفيد والله. وجبت هاي الجنطة على 7 همينة اخذتها. شوفوا حبايبي هاي على 7000. وجبت همينة ربطات، لقيت ما شاء الله. هسه اشوفكم اياها بس دقيقة، افتح لكم عباءة حبايبي. لقيت ما شاء الله بالشارع او برا ايوه بالشارع برا، البنات هسه عاجات كليتهن بالربطات كبار وصغار. انه انا ادري كنا نلبس ربطات من كنا صغار، انا كنت البس والله الربطه مالت امي من كنت صغيرة، من كنت اطلع على السريع مستعجلة البسها. بس هسه قمت كلها شيلات، ونزل الشال ونزلت الشيله هنا ذن السوالف قمنا نلبسهن. هسه رجعوا عجوا بالربطات، وربطات شنو صغيرة وسيرين تصير كلش حلوة كلش cute. الوحدة على 3000. انا همين اشتريت لي والله اثنين، اشتريت هذا الاسود واشتريت هذا الابيض. همين قلت لكم الوحدة على 3000، اشتريت معتن والله اثنين همين كلش حلوات ومريحات باللبس، بحيث ما تظلين تدورين تجيبي منه وتخليه هنا وتدورين بيه وتسوين وتحتارين بيه، لا بسرعة تخلي لك الدنبوس فضت خصمت. وهاي حبايبي فيديو اليوم، بس ما راح ينتهي ان شاء الله، لان انا مستمرة وياكم تنزيل فيديوهات هواي عندي ان شاء الله لكم. وهسه راح اروح اليوم عيد ميلاد حماية، فجبنا له كيكة وراح اروح نحتفل واشوفكم عيد ميلاد ويكونوا وياي. واهم شي تحطوني ال like حبا برسول الله وتقديرا الي، يعني تقدروني بال like من انتم تحطوه. اخذتكم وياي ثاني يوم رحت وحدي، خليت باشيتو يم عمي وجيت انا ويمه، وصونا على العطور وحبوا يشترون. تعالوا وياي. هلا حبايبي، شلونكم؟ هسه جيت للمحل اشتريت من عنده العطور، وهنا منزلين عروض خاصة. هذا مال شعر بنات، هسه المرة من اخذت من عنده، قلت تعال من اسوي عليه عرض اعلان. راح اشوفكم المحل ما شاء الله كل شي متوفر بيه وكلش رخيص وحلو. ساحة بيروت قرب اريدو، مقابل اريدو حبايبي. العطور كلش طيبة وكلش رخيصة وحلوة. انا البارحة شوفتكم يا هلا اخذتهن، واليوم هم رجعت اخذت لعمي والبيبي. حبيبتي هذا الرقم هسه راح اخلي لكم اياه، اللي يحب يتواصل ويا البنية ان شاء الله يعجبكم. بنات هذا conditioner 500 كلش رخيصات، هذا على 2000 قلم كحلة، مركز الماس. هذا الظافر حسب الظافر، ها يم مجمع القرش. هاي الحمر الوان كلش حلوة، كلها عروض بنات. هذا يارا انا اخذت من عنده وهسه رجعت كررت. حبايبي هنا انا هسه مزياء حسين، هاي باله كليتها، راح اروح هسه واشوفكم اياه. شكله يشهي بنات. حبايب قلبي، هاي بعد ما رجعت للبيت الحمد لله وتعشيت وكملت الحمد لله. قلت خليني اكتب لكم الرقم او انزل لكم اياه حتى تشوفون محل مال زينب. انصحكم تروحون وتشوفوه بساحة بيروت، قريب على اريدو، مجاور اريدو. هذا الرقم مالتها، اللي حاب يخابره او يتصل عليه ويستفسر من عندها. وشكرا على المشاهدة، تصبحون على الف خير وعافية. ماما.